السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتكونوا ملاح. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وفي غسات جديده. اليوم جيتكم بهاد لي كيش الونيون، كيش بالبصل، حيجو ايكونوميك اقتصاديين خفاف اي اون ميم طون حيكونوا بزاف بنان. فوالا مليح الواحد يبدل توجور في لي فارس. كيما راكم تشوفوا معايا خرجوا ما شاء الله دوغي، لا كولور تاعهم بزاف شابه تشاهي. بلا ما نطول عليكم نروحو نشوفو لي زانغريديون و لا بريباراسيون، نشوفو المكونات وطريقه التحضير كيف. لا بروميير دي شوز نبداو بلي زانغريديون تاع لا بات. نحتاجو هنايا 250 غرام دو فارين، 250 غرام تاع فارينه، هنايا 125 غرام دو بور يكون غامولي، 125 غرام تاع زبده يكون بدرجه حراره الغرفه. هنايا نحتاجو تانيك 50 مليلتر تاع الماء، 50 مليلتر تاع الماء. هنايا ان جون دوف صفار تاع حبيبه ولا الدجاج، نسحقو رشه تاع الملح بيان سور. وهنايا عندي لي زيرب دو بروفونس ولا اعشاب عطريه ولا اعشاب منسمه، كل واحد واش يزيلهم. انا نحب نستعملهم في لاباط تاعي لي كيش باش تجيني بنينه وتجيني منكهه. اللي ما عندهاش هاد لي زيرب معليش تقدر تعوضهم بالزعتره، كوم تقدر تخلي لاباط تاعها سامبل. نبداو بلا بريباراسيون. اول حاجه عندي لا فارين ديالي راهي في الريسيبيون، نزيد عليها هذيك 125 غرام تاع الزبده، ونزيد عليها هذيك الرشه تاع الملح، ونزيدو هذوك لي زيرب دو بروفونس ولا اعشاب معطره كيما قلت لكم. تقدروا نتوما ديروا زعتر سينو نخلوا لاباط تاعكم سامبل. انا توجور نحب نسم لاباط تاعي كيش تجيني بزاف بنينه. وبسم الله نبداو نحلو هكذايا الزبده مع لا فارين حتى تولي لا فارين ديالنا مرمله هكذا. ما تعجنوهاش باش ما تجيكمش لا كيش تاعكم ثقيله ولا معجنه من الداخل. سي جوست نحلو بيان هذيك الزبده مع لا فارين شغل رانا نبسو في لاباط تاعنا. هاد لاباط تجيكم بزاف ناجحه، عطيتها لكم بمقادير مضبوطه. نستعملها انايا بزاف في لي كيش في لي طارت تجي ما شاء الله. صوف كي ندير حاجه سكري بيان سور نزيد لها سكر غلاس. نروحو معاها هكذا باش تتحلل بيان هذيك الزبده هكذا، غير بلا بوم تاع لا مان هذيك الزبده تتفتح كومبليتمون. بعد ما دخلت بيان هذيك الزبده في لا فارين، هنايا نزيد هذاك جون دوف صفار تاع حبيبه ولا الدجاج وهذوك 50 مليلتر تاع الماء. فوالا نبدا نطم لاباط ديالي، رايحه تنطم لنا فاسيلمون غير بهاد 50 مليلتر والجون دوف رايحه تنطم وتشكلنا على شكل اون بات هكذا. غير بصباطيكم غير بلي بو دي دوا رايحه تنطم لكم لاباط تاعكم فاسيلمون. بعد ما جمعت كامل لاباط ديالي وطميتها مليح، شوفوا كيفاش تجي بزاف طريه هايله. رايحه تجيكم طريه اون ميم طون كي تاكلوا لي كيش تاعكم رايحه تجيكم كروستيون رايحه تجي تقرمش. فوالا ننصحكم بهاد لاباط. هنايا راني رايحه نبدا نفورمي دي بول ونديرهم في لو مول ديالي، المول تاع لي كيش. فوالا انايا مخيرت هاد لي مول الكاري، نتوما ديروا لا فورم اللي حبيتو بيان سور. تحبوا مدورين تحبوا ميم ديروا اون غروند كيش فاميليال، كل واحد يدير على حساب الرغبه ديالو، كل واحد يدير على حساب لو شوا تاعو. بيان سور حكمت اون كونتيتي تاع لاباط ونبدا نبسط فيها في المول تاعي. طريقه بزاف عاديه وطريقه سامبل، اون ميثود تري فاسيل. نشكلو لي كيش ديالنا في المول هكذا، ما تخلوهمش بزاف خشان باش لا كيش تاعكم كيما قلت لكم تجيكمش معجنه، تجي اكثر من لا فارس. اي en même temps ما ترقوهاش بزاف سينو رايحه تتحرق لكم في لو فور. فوالا نشكلوها مليح ونحي لها كامل الزياده تاع لاباط حتى نحصلوا على اون بال فورم. فوالا على بالي بلي تعرفوا كامل تشكلوا لاباط تاع لي كيش في لو مول، بصح انايا نحب نبارطاجي معكم ايتاب بار ايتاب. فوالا حتى نحصلوا على شكل بيان فيني. بعد ما فورميت كامل لاباط ديالي في لي مول، فوالا هنايا نجيب اون فورشات ونبدا ندير لهم هكذايا دي بيك باش ما يتنفخوناش في الفور. مالغري كو هاد لاباط ما فيهاش لا ليفور شيميك، ما فيهاش الخميره، بصح على بالنا بلي لي كيش في الفور مع السخانه راهم رايحين يتنفخوا. ندير لهم كامل هكذايا ثقوب
دي ترو غير بلا فورشات. هذا كيما راهم ندخلهم للفريجيدير باش تبرد لاباط تاعي ونتحصلوا على نتيجه مليحه. لو طوني ندخلهم للفريجيدير نروحوا نوجدوا كيف لا فارس. كما سبق ليا وقلت لكم انه لي كيش تاعنا الونيون راهم رايحين يكونوا اليوم بزاف ايكونوميك، الوغ اوتوماتيكمون رانا رايحين نديروا حشو اقتصادي، نديروا اون فارس ايكونوميك. نحتاجوا هنايا زوج حبيبات بصل كبار، بيان سور قشرتهم غسلتهم وقطعتهم هدايا دي لاميل، سي يقطعوهم رقاق باش يجيكم مليح في لاكيش تاعكم. نحتاجوا كميه قليله تاع الزيت، وبيان سور بور لي زيبيس غير شويه ملح وشويه فلفل كحل. الوغ اول حاجه في المقله ديالي ندير كميه قليله برك تاع الزيت، نخليه يسخن بيان سور. هاد لا فارس راح تجيكم بنينه، لي كيش الونيون بزاف بنان ويجو خفاف. بعد ما سخن لي شويه الزيت، هنايا ندير هذيك لا كونتيتي تاع لي زونيون تاع البصل، هانا ونقلوه بيان حتى يبدا يدبل. نقلوه مليح مليح حتى يطلق الماء ديالو، وكما قلت لكم يبدا يدبل. بعد ما دبل لي شويه البصل وطلق روحو، هنايا نجي نتبلو نديرلو شويه ملح وشويه فلفل كحل. نتوما ديروا لي بيس اللي تحبوا، انا نكتفي غير بالملح وفلفل الكحل باش نغاردي هذاك لو بون غو. فوالا نخلطو بيان باش يشرب البنه تاع لي زيبيس. وبيان سور دوكا تيك راني رايحه نغطيه ونخليه يطيب غير في غردو وفي راحتو بلا ما نزيدلو حتى قطره تاع الماء، نخليه يطيب غير في الماء ديالو. هنايا راني رايحه نخدم معكم لاباريا كيش. نحتاجو 3 حبيبات ولاد الدجاج. هنايا عندي حوالي كاس تاع لا كريم فريش، اللي ما عندهاش لا كريم فريش تقدر تعوضو بكاس تاع الحليب، سينو ميم تقدروا ديروا تانيك ان ميلونج بين شويه حليب وشويه كريم فريش، كل وحده تستعمل واش عندها. لي بور لي زيبيس غير شويه ملح شويه فلفل كحل وما نكتروش بيان سور. ديجا لا فارس تاعنا رانا تبناها. اول حاجه ندير هذيك لا كريم فريش ديالي على لي زو، نزيدو هذوك لي زيبيس شويه ملح وشويه فلفل كحل ونخلطوهم غير بلو فوي. هاد لاباري بزاف سهله. فوالا هنايا اللي حبت تزيد شويه معدنوس مقطع رقيق تقدر تزيد، اللي حبت تزيد زيتون خضر ايفيلي كيف تقدر تزيد، عندكم لو شوا. فوالا كل وحده دير واش حبت. خلطوها بيان حتى تولي لنا ليكيد هكذا. وهنايا في هاد ليطاب اللي حبت دير فرomاج غابي ولا فرomاج بلون كيف تقدر تزيد. انا مانيش حابه ندير دوكاتيك الفرomاج غابي، نديروه ابري باش يعطيني هذاك اللون شباب في الوجه تاع لي كيش ديالي. على لاباريا كيش تاعنا راهي واجده، نخلوها دو كوتي. كيما راكم تشوفوا معايا كلش راه واجد. خرجت لاباط ديالي من الفريجيدير. هنايا لا فارس تاعي كيف راهي واجده، جوست نخليها تبرد شويه. كيما راكم تشوفوا معايا البصل ديالي طيبتو كراميليزي، فوالا خليتو مكرمل باش يجينا بنين. ما تخلوش معمر بالماء سينو يتقبلكم لاباط ديالكم. وهنايا كيف لاباريا كيش اللي وجدناها كيف راهي واجده. الوغ جوست بقالي نبدا ندير لو مونتاج تاع لي كيش. وهنايا كيما راكم تشوفوا معايا راني بديت نعمر في هاد لي مول ديالي بلا فارس. عمروهم كامل، قيسوا كامل لي كوتي باش لاباط تشرب البنه تاع البصل ولي كيش تاعكم يجيكم معمرين مليح. فوالا ما تاكلوش غير العجين. كنت خدمت معكم ديجا دو كيش في لاشين. لا بروميير كيش درت لكم وحده كبيره فاميليال بالطون، فريمون تجي ما شاء الله بزاف بنينه. وخدمت معكم ثاني وحده اخرين بلي زيبينار والبولي بالسرق والدجاج كيف يجوا بزاف بنان بون بات خفيفه اي او ميم طون حتكون كروستيونت. نخلي لكم لو لين ديالهم في لا بار دانفو في صندوق الوصف اللي راهي انتريسي بار لي كيش، هكذا تكون عندها اون ايدي وتاخذ فكره كيفاش تبريباريهم. حنا في الدار من عشاق لي كيش، نحبو بزاف لي كيش سورتو مع راهي جايه لا بيريود تاع الشتا ان شاء الله. نحب نرافقهم مع ليس وبيتو، يجو خفاف ويجو بنان وكل واحد ينوع فيهم كل خطره كيفاش نديروهم. لا فارس تاعهم نوعوا فيها، سي با اوبليجي توجور نديروهم بلا فيوند ولا البولي ولا كيما هادوما غير بلونيون غير بلي زونيون راح يجوكم بزاف بنان. لا تارت على لونيون ولا لا كيش على لونيون ديجا راهي معروفه. فوالا نكملهم كامل ونرجع معاكم. بعد ما درت لهم كامل لا فارس
وستويتها مليح. هنايا راني نديرهم في لاباري ديالهم، لاباري تاع ليكيش هكذا ديروهم من الفوق، عمروهم بيان باش يتحمروا لكم مليح او ميم طون يجيكم بنان. فوالا بهذا الشكل عمروهم كامل حتى تكملوا كامل لي مول ديالكم. هنايا راني ندير لي كيش ديالي فرomاج غابي. فوالا اللي عندها تقدر دير، اللي ما عندهاش معليش تكتفي غير بهاد لاباري اللي خدمناها كيف هكاك، ولي كيش تاعها حيجوها بنان. فوالا ما تكلفوش روحكم، كل واحد يدير على حساب مقدوره. هيدا نديروا لهم كامل لو فرomاج. نكملهم هنايا لا ديكوراسيون تاعهم بحبيبات زيتون كحل. تقدروا ميم تعوضوه بزيتون خضر نورمال كوم، تقدروا تانيك ما ديروا والو، سي جوست اون توش تاع لا ديكوراسيون. فوالا نبقطهم كامل. اي اون ديرني نزيد ليهم شويه لي زيرب دو بروفونس. نتوما كيما قلت لكم تقدروا تعوضوهم بالزعتره كوم، تانيك تقدروا ما ديروا حتى حاجه. هيزيد لي بوكو بلوس في البنه يعطيهم ان بون غو. فوالا راني مشعله لي فور تاعي ا لافونس على 160 درجه 160 دوغري. ندخلهم يطيبوا بيان سور، غير يبداو يحمروا لنا من التحت، غير يطيبوا من التحت رانا راح نشوفوهم باللي من الفوق حمروا وحدهم. دونك اوني با اوبليجي باش نشعلوهم الشوايه الفوقانيه. تشوفوا هاد واسمو هاد لابارايا كيش تحمرت شدت روحها الفرomاج كيف داب، نعرفوا بلي لي كيش تاعنا راهم واجدين، وكل وحده على حساب لو فور تاعها بيان سور. ندخلهم يطيبوا ونتلاقاو ان شاء الله في لو بلا دو دريساج. اي فوالا هم لي كيش ديالنا في الشكل تاعهم النهائي بعد ما طابوا. خليتهم بردوا مليح، كملت لهم لا ديكوراسيون تاعهم، درت لهم رشه تاع المعدنوس. شوفوا كيفاش جاونا ما شاء الله بزاف خفاف. كيما راكم تشوفوا لاباط، شوفوا تتقسم فاسيلمون وتتقسم وحدها. شوفوا من تحت خداونا هذاك اللون الذهبي شباب، لا كولور دوري كيما راكم تشوفوا معايا. فوالا نقسم معكم حبه نشوفوا كيفاش جاتنا من الداخل. بسم الله، شوفوا يتقسموا فاسيلمون، وشوفوا الداخل باينه هذيك لا فارس باللي مشمخه ماشي ناشفين. نتمنى ان شاء الله تجربوهم وينالوا اعجابكم. الوغ هذه هي لا ريسيت تاعنا اللي كانت دي كيش الونيون كيش بالبصل. ان شاء الله تجربوهم وتشاركوني تطبيقاتكم. الى عجبتكم لا فيديو ديالي ما تنساوش ان جيم ان كومونتير وابونيو في لاشين باش يوصلكم كل ما هو جديد. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع ريسيت جديده. مع السلامه.